لكم على حاجه ثانيه عشان تسالني. عشان نفهم البريتونيوم دوت هنرجع للاصل بتاعه. الاصل بتاعه اللي هو ايه؟ الامبريولوجي بتاعه، ازاي اتكون في الامبريولوجي. عاوزين نفتكر كده في الامبريولوجي كان في عندنا حاجه اسمها امبريونيك ديسك. الامبريونيك ديسك دي كان ليها شكل معين. كان ليها تو بول او طرفين، طرف كبير ده كرينيال ناحيه الراس، طرف صغير تودا. ففي هنا في ممبرين بطن فرنجيه ممبرين كلواكا ممبرين، يبقى ده اسمه بطن فرنجيه. ده هيبقى في المستقبل الاورال والفارس، والكلواكا ممبرين اللي هيبقى في المستقبل الانر كانال والرئه. خلاص؟ المنطقه اللي قدام البطن فرنجيه ممبرين اللي هي المنطقه دي الميزوديرم بتاعها هنسميه سيبتم ترانسفيرس. اسمه ايه؟ سيبتم ترانسفيرس. هيظهر جواه كافيتي عامله زي حرف يو او زي حلقه الحصان. حلقه الحصان او الكافيتي دي هتتقسم الى 3 اجزاء. الجزء الوسطاني ده خدناه السنه اللي فاتت. ده هيعمل حاجه اسمها بيريكارديوم بتاع الهارت، مالناش دعوه بيه. لاترال ريف اللي هو الجزء ده وده، ده هيبقى البلورا، وده برضه خدناه السنه اللي فاتت مش عليه. هيبقى الجزء الاخير اللي هو اللي بقى ده هيبقى البيريتونيوم. ده اللي هيعمل ايه؟ يعني لما اجي ابص في الرسمه هنا انا عندي كام بيريتونيوم هنا؟ 2. بس احنا عندنا في القضاء في ايه؟ 1 بس. ازاي ده بقى؟ ما هو الاثنين دول هيلحموا مع بعض. يعني انا عاوز اقول لك ان البيريتونيوم ده عباره عن كيسين 2، واحد قدام وواحد ورا اهو. الكيسين 2 اهو. طب قدام ورا ايه؟ الجلط. يعني هنا في النص هنا في ايه؟ الجلط. احنا عندنا الجلط هنقسمها الى 3 اجزاء، فور جلط وميد جلط وهايند ايه؟ جلط. وقدامها بيريتونيوم ووراها بيريتونيوم او بيريتونيوم ساك. قدامها بيريتونيوم ساك ايه؟ وراها. عشان كده اما اجي اقول لك انا عندي في لير لازقه على الاورجن اسمها فيسرال لير اهي، واحده قدام وواحده ورا. وفي لير ثانيه لازقه على الوول، على الانتيريور ابدومينال وول وعلى البوستيريور ابدومينال وول، يبقى دي اسميها البارايتال بيريتونيوم. عشان نتخيل بس المنظر دي جاي ازاي. ماشي يا جماعه؟ انا قلت دلوقتي في حاجه اسمها سيبتم ايه؟ ترانسفيرس اهو. ادي السيبتم ترانسفيرس في المنطقه دي. وماشي جواه هنا مين؟ الجلط لغايه ما تنزل لتحت. السيبتم ترانسفيرسم ده هيعمل لنا حاجه اسمها البيس اوف ذا دايفرام. هيعمل البيس اوف ذا، يعني معنى كده ان اللي فوق هيبقى السوركس واللي تحتيه يبقى ايه؟ قد هو عمل الدايفرام كويس. هيظهر جواه الليفر، يعني هيتكون جواه مين؟ الليفر. ادي الليفر. نعمله لون تاني عشان يبقى باين. تلاحظ كده الليفر عملت ايه بقى في السيبتم ترانسفيرسم؟ قسمته الى جزئين 2. هقول لك فين الجزئين دول؟ اقول لك شايف الجزء ده اللي انا مظلله بالاسود قدام الليفر؟ في جزء تاني وراه اهو، ده انا عامله تظليل اسود اهو، شايفينه؟ طب شايفين اللي هو اللي وراها ده واصل ما بين ايه وايه؟ ما بين الجلط والليفر اللي هو الجزء ده. طب ايه هو البروتينيوم اللي احنا قلنا امبارح اللي واصل ما بين الاستومك والليفر؟ الليسر ايه؟ ومنتر. يبقى هو ده الليسر ومنتر. يبقى الليسر ومنتر عرفنا جه منين؟ من السيبتم ترانسفيرسم. في الجزء اللي ورا مين؟ الليفر، اللي ما بين الليفر والفور جلط، او الواسطه ما بين الليسر كيرفيتشر بتاع الاستومك مع البورتا هيباتس بتاعت الايه؟ الليفر. عمل الجزء ده اللي هو اسمه الليسر ايه؟ سهل كده ليسر ومنتر بقى. امال البريتونيوم اللي قدام الليفر اهو ده الاسود ده، قال لك ده ما بين الليفر والانتيريور ابدومينال وول. ده ليجمنت. احنا اتفقنا ان البريتونيوم اللي هيمسك في الاورجن
اسميه ايه؟ ليجامنت. ده اسميه فالسيفورم ليجامنت. يبقى ايه هو الفالسيفورم ليجامنت ده؟ بريتونيوم. الاصل بتاعه ايه؟ سيرفم ترانسفيرسال. ما بين ايه وايه؟ ما بين الليفر والانتيريور ابدومينال. ماشي كده يا جماعه؟ وضحت الحته دي؟ طيب تعالى بقى نرجع لورا. هو ليه قلنا على الاولى دي لسه اومنتم اللي هي الفول جات هي اللي هتبقى الاستومك؟ ايوه الفرجه دي هتدي الاسوفيجاس والاستوما والابر هاف بتاع الدنيا. الميد جات هتدي السمول انتستين والرايت سايد بتاع الابدومين. الهايند جات تدي بقيه الترانسفيرس ولغايه الانر كات. الجزء ده كده واضح؟ طب تعالى نرجع لورا شويه. في هنا الاستوما وراها هنا ترانسفيرس ايه؟ سيبتم ده هيظهر جوه حاجه زي الليفر بالظبط. ايه الحاجه اللي هتظهر دي؟ هيظهر هنا سبلين. هيظهر ايه؟ سبلين. هيقسم المنطقه هنا برضو الى جزئين اثنين. جزء ما بين الاستومك والسبلين اللي انا هعمله بالاسود اهو. وجزء تاني ورا سبلين اهو. واصل فين؟ ما بين السبلين لغايه ما يوصل ورا عند الكدني. الكدني دي موجوده على البوستيريور ابدومينال وول. ادي الكدني اهي. ادي السبلين قدامه في بروتونيوم وراه بريتونيوم. بس خلي بالك برضه يعني عندنا الجزء اللي قدام الفرجات بسميه فنترال ميزوجاستريوم واللي وراها دورسال ميزوجاستريوم. ناخد واحده واحده. فنترال يعني قدام، وميزو يعني بريتونيوم اللي هو الميزنتري. جاستريوم يعني ماسك في الايه؟ في الاستومك. فصحيح ادي الاستومك فيها فولد من قدام وفولد من ورا. الفولد اللي من ورا اللي هي عند الجريتر كيرفيتشر. اللي عند الجريتر ايه؟ كيرفيتشر. ادي الاستومك اهي. هنا الليسر اومنتم ده يتبع الفنترال ميزوجاستريوم. والجريتر مومنتم اللي من ورا ده يتبع الدورسال ميزوجاستريوم اللي انا هتكلم عليه. هتقول يا الله بس الاستومك دي مش واقفه عادل كده. لا الاستومك مايله كده ليها ليسر كيرف وجريتر ايه؟ كيرف. اقول لا ما في الامبريولوجي كانت واقفه كده. كان ليها انتيريور بوردر اللي هو الليسر كيرف وبوستيريور بوردر اللي هو الجريتر ايه؟ كيرف. والبريتونيوم اللي ماسك من قدام يبقى اسمه فنترال ميزوجاستريوم. والبريتونيوم اللي ماسك من ورا ده دورسال ميزوجاستريوم. يبقى الليسر مومنتم اللي من قدام ده تبع الفنترال ميزوجاستريوم. والجريتر مومنتم اللي من ورا تبع مين؟ الدورسال ميزوجاستريوم. دكتور هو كده الليسر اومنتم ده جزء من الترانسفيرس سيبتم مش من الكافيتي نفسها بتاع البروتونيوم؟ ايوه جزء منه من البروتونيوم. مكمل ايه؟ طيب هنيجي بعد كده عاوزين بقى الدورسال ده هيدي ايه؟ نص معاه. احنا اتفقنا ده اسبرين. ما بين الاسبرين وما بين الاستومك في هنا اهو ليجمنت. طب ليه سميناها ليجمنت؟ عشان ماسك الاسبرين. الاسبرين ده ايه؟ اورجان. هنسميه ايه بقى؟ جاسترو سبلينيك ليجامنت. يبقى تاني ليجمنت قلناه النهارده لو اول واحد قلنا مين؟ فالسيفورم. فالسيفورم ده ما بين ايه وايه؟ ما بين الليفر والانتير ابدومينال وول. فتعالى نرجع ورا. ما بين الاسبرين والاستومك ليجامنت ده اسمه ايه الليجامنت ده؟ جاسترو سبلينيك ليجامنت. ده موجود فين؟ في الدورسال ميزو جاستريك. طيب في ليجامنت تاني؟ انا قلت ما بين الاسبرين وما بين الكدني يبقى في ليجامنت اللي انا عامله باللون الاسود ده. اسميه ايه؟ المفروض يبقى الكدني والاسبرين صح كده؟ بس الكدني هنغير اسمها هنسميها لاينو. فبيسميها قصدي الاسبرين هنسميه لاينو. فبيسميه ايه؟ لاينو رينال ليجامنت. يبقى الليجامنت اللي ورا ده اسميه ايه؟ لاينو رينال ليجامنت. الاثنين ليجامنت اللي انا قلتهم دلوقتي تبع ايه؟ تبع الدورسال ميزو جاستريك. ليه دورسال؟ لانه ماسك في الجات من ورا. دي الانبوبه دي اللي هي الجات في ماسك قدامها البروتونيوم اللي قدام ووراها البروتونيوم اللي ايه؟ اللي من ورا. البروتونيوم اللي قدام اسميه
فنترال ميزو جاستريك، واللي من ورا دورزال ميزو جاستريك. من قدام ظهرت الليفر راحت قسمتها الى فالسيفورم ليجمنت من قدام، ومن ورا لسه رومنتال. ورا حطيت السبلين قسمها من قدام جاستروسبلينيك ليجامنت، من وراها لاينو رينال ليجامنت. سهل كده بالك شويه؟ لا ايه؟ طب يا دكتور واحنا ليه بنقول ان هم تبع عايز الجزئين؟ صوت كده ليه بنقول ان هم تبع الجزئين؟ هو كده تبع السته. ليه؟ بنقول ان الليجامنتم والامنتم تبع الجزئين. هما كده لا مش تبع، خلي بالك. انا دلوقتي قلت البريتونيوم ده واحد، بس على حسب هو موجود فين هغير الاسم بتاعه، بس هو بريتونيوم. البريتونيوم ده اللي لازم في الاستومك اسميه اومنتم. حضرتك قلت ان دكتور هو هي ليه تقصد اسم اصلهم اصلا؟ اصلا إيه؟ مش اصلهم الاوريجن بتاعهم اصلا في الامبريولوجي كان من السته. لا السيرتم ده بيدي خلايا تخش جوه البريتونيوم عشان يديها اسم تاني، يعني المنشا بتاعها. طب انا اقول لك، عشان انا لسه قايل الدايفرام جاي من السيرتم ترانسفيرسال، والليفر جاي من السيرتم ترانسفيرسال. ايه السيرتم ترانسفيرسال ده عفريت قاعد يدي كل حاجه؟ لا ده بيدي الخلايا اللي هيطلع منها الحاجات دي كلها. فهمتي؟ الخلايا دي تنزل في الفراغ وتكون اورجن. يعني الليفر دي نزلت في الفراغ ده، الخلايا بتاعتها عملت الليفر. الفراغ اللي ورا ده نزلت الخلايا بتاعتها عملت الاسبرين. خلاص؟ الفراغ ده جاي منين؟ اسمه سيبتم ترانسفيرسال، تحتيه تو كافيتي. الفنترال والدورسال ميزو جاستريك. الاورجن اللي اتكون ده اما نزل على الكافيتي اللي هي البريتونيوم ديت لزق فيها. فالجزء من البريتونيوم اللي ما بين السبلين وما بين الاستومك غيرنا اسمه، هو بريتونيوم بس ادينا له اسم، سميناه ايه؟ جاستروسبلين. والبريتونيوم اللي ما بين الكدني والسبلين بريتونيوم بس هنديله اسم، هنسميه ايه؟ لاينورينا. والبريتونيوم اللي ما بين الليفر والانتيرو ابدومينال الاول هنديله اسم، هنسميه هو بريتونيوم بس هنسميه ايه؟ فالسيفورم. والبريتونيوم اللي ما بين الاستومك والليفر الحته اللي في النص ما بين المسكوليسر والابدوم بس هو ايه؟ بريتونيوم. زي بالظبط كان في هنا ارتري زمان خدناه اسمه اكسيلاري، كمل هو اكسيلاري بس اسمه متاح بايه؟ بريكيال. هو يعني البريكيال ده اتفصل عن الاكسيلاري او يعني انبوبه جديده؟ لا ده هي نفس الانبوبه بس اتغير المكان بتاعها اديناها اسم جديد، انما هي نفس التيوب اللي كان اسمها اكسيلاري بقت اسمها بريكيال. هي صح ولا لا؟ مش انتوا شفتوا في المشرحه الارتري اسمه اكسيلاري، هل طلع انبوبه جديده بقى اسمها بريكيال؟ هي نفس الخط. نفس الكلام هنا عندي حته قماشه واحده اسمها بريتونيوم، على حسب الاورجن اللي هيبقى لازقه عليه اديها اسم جديد، بس هي في الاخر ايه؟ بريتونيوم. دكتور معلش فين الجريتر واللينكر هنا؟ ايوه انا لسه قاعد هنجيب واحد. دلوقتي همسك بقى الاستومك. اول ليجمنت مسك في الاستومك وراح ورا عند الاسبرين سميناه ايه؟ جاستروسبلين. طب كويس. انا فوق هنا في ايه؟ الديافرام. هيطلع ليجمنت تاني يمسك ما بين الاستومك والديافرام. اعمله باللون الاسود اهو. ده بريتونيوم ماسك ما بين الاستومك والايه؟ والديافرام. هسميه ايه؟ جاستروفيرينيك. هقول لك على حاجه بقى هتندهشنا. شايف الجاستروفيرينيك والجاستروسبلينيك الاثنين دول حته واحده، بس احنا هنا بنقسمها ونديها اسامي للشرح. انما انت بتيجي تفتح بطن العيان وتيجي تبص هتلاقي كلها حته واحده، يعني مش هتلاقي في خط كده فاصل الجاستروسبلينيك عن الجاسترو ايه فرينيك، لا ده الاثنين حته ايه واحده. انما انا اعرفهم ازاي؟ همسك الاستومك، الجزء اللي ماسك ما بين الاستومك والاسبرين يبقى ده مين؟ جاستروسبلينيك. والجزء اللي ماسك ما بين الاستومك والديافرام من فوق يبقى ده مين؟ جاسترو ايه فرينيك. يبقى كده هم اللي محوطين الليسر ساك من الشمال. ايوه جدع، دي اللي هي الباوند بتاع الليزر ايه ساك. انت فاكر معاك لما احط ايدي تحت الاستومك يبقى انا ايدي في دلوقتي في الليزر ساك، اما انا اطلعها الاقيها ايه؟ مش عارف اعدي ليه؟ مقفول عليها بالجاستروفيرينيك والجاستروسبلينيك. لسه هكمل بقى ومين كمان؟ وهنا في الفراغ بقى هنا في الهواء ده كده يظهر لي حاجه اسمها الجريتر اومنتم. ايه الجريتر اومنتم ده؟ ده فولد من البريتونيوم ماسكه في الجريتر كيرفيتشر. هينزل لمسافه معينه ويرد تاني. خلاص؟ ويرد يروح فين؟ يكمل على البوستيريور ابدومينال. يعني هيروح مع بقيه الدورزال ميزو جاستريك. طب تعالى بقى معايا، وهو جاي يرد كده ورايح للدورزال ميزو جاستريك اهو. عشان هو هينزل ويرد على نفسه.
صح كده؟ يبقى نقول بقى تاني مع بعض. الجزء من البريتونيه ما بين الاستومك والديافرام اسميه استروفيرينج. ننزل تحتيه ما بين الاستومك والسبلين استروفيرينج. هنزل بتو فولد من جريتر كيرفيتشر، هينزلوا الفاريبل اريا ويردوا على نفسهم تاني، ده سميه جريتر ايه؟ اومنتم. يعني معنى كده ان الجريتر اومنتم ده عباره عن 4 فولد، ادي 1 2 بيكمل ورا الاثنين، 4 ايه؟ امثله. طب هو بقى ماشي كده هيروح فين؟ قال لك هو ماشي في طريقه هيلاقي الترانسفيرس كول. يبقى انا هرسم هنا اورجن تاني، الاورجن ده اسمه ايه؟ ترانسفيرس كول. يقول لك بقى خلي بالك الترانسفيرس كول ده يحوط الجريتر اومنتم ويكمل، عاوز يوصل لمين؟ للبوستيريور ابدومينال وول. ادي البوستيريور ابدومينال وول. اول ما وصل عند البوستيريور ابدومينال وول لقينا هنا في حاجه اسمها البنكرياس. يبقى خلي بالك بقى معايا الفولد اللي نازله دي وراح ترجع على نفسها لغايه ما وصلت للترانسفيرس كله، المنطقه دي اسميها جريتر اومنتم. خلي بالك بقى بعد ما جه على الترانسفيرس كله وكمل لغايه ما وصل عند البنكرياس، الحته الصغيره دي المفروض هي تبع مين؟ الجريتر ايه؟ اومنتم. لا، تاخد اسم جديد. ليه خدت اسم جديد؟ عشان ماسكه دلوقتي فين؟ في الترانسفيرس كول. فعملت الميزنتري بتاع مين؟ بتاع الترانسفيرس كول اللي انا هسميه ايه؟ ترانسفيرس ميزو كول. يبقى انت لو رجعت خلاص الترانسفيرس ميزو كول ده اصلا ايه منين؟ الجريتر ايه؟ كمل ايه؟ دكتور معلش، الجريتر اومنتم حضرتك قلت فولد 4 لاير. طب لما وصل 82 وكمل بقى في 2 وراه عشان عمل ريفليكشن على نفسه. طب هو لما وصل للترانسفيرس كولم حوط الترانسفيرس كول. هو الاثنين اهو حوطوا. يعني بصي ديت عشان تبقى نفس الاولانيه دي جت قدام الترانسفيرس والثانيه دي جت ورا الترانسفيرس وكملوا الاثنين ورا. يعني قدامه 2 لايرز ووراه 2 لايرز من 4 لاير. ايه؟ قدامه 2 لايرز ووراه 2 لايرز. لا هو الجريتر اومنتم 4 لاير. انا زعلان منك كده. لا انا راسمها قدامك اهي، يعني دي باينه خالص. بص معايا من قدام اهو راسم خطين اثنين اهو، كده اثنين. بعد كده اتقلب على نفسه. يبقى انا دي نمره 1 ودي نمره 2 ودي 3 ودي ايه؟ 4. يبقى انا لو مسكت الجريتر اومنتم بايديا يبقى الاقي كام لاير اهو؟ 4 صح كده؟ طب ما هو 1 2 3 ايه؟ 4. بس مين اللي هيكمل بقى معايا؟ الاثنين الورانيين دول، الاثنين القداميين مفصولين اهو. هيكمل يلاقي مين هنا؟ ترانسفيرس. 3 دي تيجي قدامه و4 دي تيجي ايه؟ من ورا. يا دكتور بس كده حضرتك دخلت البنكرياس جوه لا البنكرياس ورا على البوستيريور ابدومينال، لازق على البوستيريور ابدومينال. هو حوط ازاي؟ مش هما إيه؟ الاثنين مش هو زيك مقفول وعمل اللي هو إيه؟ فولدنج ايه هو؟ الجريتر اومنتم هي توصل ساج مقفول على بعضه، يعني عمل ريفليكشن عمل كده. فولدنج. طب هو مقفول اهو. كيف برضه هو مقفول اهي. انا هو انا فتحته. طب ايه صعب كده؟ في ايه؟ طب بص معايا في الرسمه. هل دي ستومك اهي؟ هينزل منها جريتر اومنتم عباره عن فولد، ده نمره 1 ودي نمره 2. مقفوله وجواها في كابل اللي هي البرتونال كابل هيجي عليها. وهيجي يلف كده. هم 1 و2 هم 1 و2 دول. بس ما 2 قدام و2 ورا، يبقى مجموعهم كام؟ 2 و2 يبقوا ايه؟ 4. بس هم نفس الاثنين قدام هم الاثنين ورا. مش حاجه جديده. فاهم؟ هيجي هنا ترانسفيرس كول. الفولد دي القدامانيه تحوطهم من قدام والثانيه تحوطهم من ورا. هيكمل بقى ورا في هنا البنكرياس. لازق على البوستيريور ابدومينال وول. الاثنين فضلوا يتجمعوا ويروحوا لازقين على البنكرياس لغايه ما يوصلوا لبعض. يبقى انا دلوقتي في عندي رباط واصل ما بين البنكرياس والترانسفيرس كولو. الحته اللي واصله ما بينهم هما الاثنين دي اساميها ترانسفيرس ميزو كولو. الفولد اللي نزل من الاستومك من الجريتر كيرف نزل ولفت على نفسها اساميها جريتر كيرفتشر. الفراغ اللي في النص ده اسمه الليسر ساك. الفراغ اللي في النص ده اسمه ايه؟ الليسر ساك. اما في الرسمه دي اجي اطلع ايدي من الليسر ساك كده اهو الاقيها تقف هنا.
مش عارفه تكمل ليه؟ مقفول عليها بالكذا ليجمنت اللي ورا بعض دول اللي هم مين كذا ليجمنت دول؟ جاستروفيلينيك جاستروسبلينيك والتو فولت بتاع الجلتر ايه؟ كيرفيتشر. لان دوت انا جاي فيه مقطع كده هو مش مفتوح هنا على الهواء، لا ده مقفول، دول كده مقفولين على بعض هنا. وفي كمان جاستروكوريك. ايه؟ جاستروكوريك. جاستروكوليك ده بقى لما يجي فيه هنا الترانسفيرس كول يروح مديله حته من المرتبه اسمها جاستروكوليك، ده بيشيل وبيشيل السبلين من فوق. خلاص يا جماعه؟ صعبه كده دي؟ كلام سهل يعني ايه اللي متخيلها؟ انا مش متخيله الكافيتي كده بره. بره فين؟ يعني بره انهي كافيتي انهي كافيتي؟ اللي هو انت عندك في اثنين كافيتي جريتر ساب وليسر ساب يعني اللي هما الاثنين على بعض اسمهم البريتونيال كافيتي. دول كده بره الخطين. بره ايه؟ بره في الشارع؟ لا بره الخطين دول، يعني اقصد مش ما بينهم. يا بنت بص هو مرفوض. شايفه الخطين دول؟ شايفاهم؟ شايفه الفراغ ده؟ ده اسمه ليسر ساب. ماشي؟ طيب من بره هنا في فراغ تاني بره اهو. ده اسمه الجريتر ساب بتاع البريتونيال. خلاص؟ التو لير دول اللي هما الاثنين دول. عشان قلت لك في الامبريولوجي بتاعنا عندنا اثنين كافيتي اسمهم بريتونيال، واحده فنترال واحده دوريسال. فالخطين بتوعها اللي لازقين على الفيسرا هم دول هيفضلوا اثنين على طول عمرهم، فكل الاولى طول ما ماشيين الاثنين كده مع بعض. بس في بعض الحتت واحد يروح رايح قدام وواحد يروح رايح ورا. تيجي عند الليفر هتلاقي واحد يروح مغطي الليفر من ورا وواحد يغطيها من قدام. تيجي على الاسبرين يروح مغطي الاسبرين من ورا وواحد يغطيه من قدام. تيجي على الاسندنج كولون يغطيها بس من قدام وعلى الجناب مفيش من ورا لانه لازق على البوستيريور ابدومينال ايه؟ دكتور معلش اتلخبط بس الليفر بيتغطي من ورا. ايه؟ الليفر بيتغطي من ورا. الليفر اهو هتلاقي فيه بيرتونيوم جاي كده، واحد تاني جاي من هنا. هنا في ايه؟ بورتا هيباتس ده اللي بنغطي عليها من ورا اهو، وهنا من قدام هيكمل هنا يبقى اسمه فاز فورم ايه؟ دكتور مش هو كله كده. كل الاورجان مش مغطيه من ورا، مش هم الاول؟ لا خلي بالك في اورجان، اسمعي بس، في اورجان لازقه على البوستيريور ابدومينال وول، يبقى مفيش بيرتونيوم هيعدي من وراه، ما ينفعش. ده السؤال ده اللي سالت عليه. اللي هو ايه؟ هو متغطي طبعا من الناحيه الانتيريور بتاعته. يعني عندك مثلا قال الاسندنج كولون ده لازق على البوستيريور ابدومينال وول، فالبيرتونيوم اللي من قدام هيجي يعدي عادي. طب اللي وراه هيلاقي السكه مسدوده راح واقف، مش هيكمل ازاي؟ ما ينفعش لان ده لازم. عملوا ما يجريش الاول، كانوا كلهم عن البوستيريور ابدومينال وول وبعدين طلعوا خدوا فعلا هقولها لك. الاورجان دي اهي في عندي بيرتونيوم من قدام وبيرتونيوم ايه من ورا. الاورجان اللي هيلزق على البوستيريور ابدومينال وول البيرتونيوم اللي وراه يحصل له ايه؟ ديجنريشن، يختفي، عشان هو الاورجان ده نفسه لازق على البوستيريور ابدومينال وول. ومين اللي بقى؟ الفنترال بس بتاعه. خلاص؟ في اورجان هيفضل متعلق في الهواء، هيبقى متغطي من ورا ومتغطي ايه؟ من قدام. ما دام متعلق في الهواء ومتغطي من ورا ومن قدام يبقى لازم في فولد واصله منه عشان توصل في البوستيريور ابدومينال وول. الفولد دي اسميها ايه؟ على حسب الاورجان. لو كان ستومك اسمها اومنتم، لو كان انتستين ميزنت، ولو اورجان سوليد يبقى ليجامنت. دكتور معلش سؤال الليسر ساك وكده دي الاستومك ونزل منها الجريتر. الفراغ اللي ورا الاستومك اسمه ليسر ساك. المفروض ان هو مكمل جوه الدبل وول اللي هو بتاع الجريتر. ادي الاستومك اهي نزل منها الفولد بتاع الجريتر وعمل ريفليكشن على ايه؟ على نفسه. الفراغ بقى اللي في النص ده اسمه الليسر ايه؟ ساك. مكمل فوق مع ورا الاستومك. ايوه جدع، وهيكمل هيلاقي الديافرام قافل عليه من فوق. يعني الليسر ساك دي مقفوله من فوق بالايه؟ بالديافرام، ومقفوله من قدام بالجريتر وينتر، ومقفوله من ورا بالجريتر والترانسفيرس فيزيكولو. هتوصل مع الجريتر ساك بفورامين او فتحه موجوده فين الفتحه دي؟ تحت الليسر اومنتم. عند الفري بوردر بتاع الليسر اومنتم اللي انا قلت لكم عليها امبارح، ان انا ادخل ايدي صباعين الاثنين عند الفري بوردر بتاع الليسر ايه؟ اومنتم. الفري بوردر ده فيه 3 استراكشر مهمين جدا. ايه هم الثلاثه دول؟ اللي تحت خالص مين؟ بورتال فين. فوق انبوبتين، واحده على الشمال ارتري هيباتيك ايه؟ ارتري، وواحده على اليمين الكومن بايلر. عشان كده لما وانا ايدي كده ورا دايس يبقى انا قفلت مين؟ البلاد سبلاي بتاع الليفر اللي هو مين بقى؟ البورتال فين والهيباتيك ايه؟ ارتري. وانت حاطط برضه صباعك هنا فين؟ سبحان الله. هو
فوق صباعك انا قلت في فين كبير قوي اسمه ايه؟ بورتال فين. طب وتحت صباعي فين تاني كبير قوي اسمه انفيريور فينا كيفا. انت وانت حاطط صباعك كده يبقى ما بين تو فين فوق ايدك اسمه بورتال، وتحتيك انفيريور. وايه ده بقى الانفيريور؟ قال لك البورتال ده بورتال سيركيوليشن. طب والانفيريور فينا كيفا سيستميك سيركيوليشن. جم في الجراحه بقى استفادوا من الحته دي ازاي؟ في بعض الناس بيجي لهم حاجه اسمها سيروزس في الليفر اللي هو بتاع الهيريزيزس. البورتال فين ده طالع من جوه الليفر، فلما يجي يدخل بلد السيروزس او الفايبروز ده قافل الفريسل اللي جوه، يجي الدم يخش يلاقي مقاومه ايه عاليه، فيعمل حاجه اسمها بورتال هايبر تنشن. البورتال هايبر تنشن ده الدم بدل ما يكمل بقى يروح في الليفر لا يرتد يروح فين؟ يروح في بقيه البورتال سيركيوليشن الضعيفه. فين الحته الضعيفه دي؟ قال لك عند اللور اند بتاع الاسوفيجس، فتنفجر فالعيان يعمل هيماتيمسيس يعني يرجع دم. او في اللور اند بتاع الريكتم فتنفجر يعمل حاجه اسمها بايز او هيموريج ميميليك او منينا اللي هو دم اسود ينزل. خلاص دي اللي هي الحته الايه الضعيفه. طب العيان ده اسيب كده يقعد ينزف؟ قال لك لا، عاوزين نقلل الضغط بتاع البورتال فين ده. اقلله اعمل ايه؟ قال لك اسحب الدم بتاعه اوديه على السيستم. هتقول لي يعني انت هتعمله بدل ما هو موجود مرضي انا هعمله بقى صناعي، انا هعمله بنفسي. هعمل وصله ما بين البورتال فين والسيستميك ايه؟ فين. طب ازاي؟ قال لك في الحته اللي انت واقف فيها دي الاثنين ربنا سبحانه وتعالى خلقهم جنب بعض. عمل لك البورتال فين وتحتيك مين؟ الانفيريور فينا كيفا. فجه واحد من العلماء عمل وصله ما بين الاثنين. ما بين البورتال فين وما بين الانفيريور ايه؟ فينا كيفا. العيان دوت بعد العمليه البورتال هايبرتنشن بتاعه قل جدا. ولكنه للاسف ما عادش غير اسبوع ومات. ما لسه بقول الليفر ما بيشتغلش خالص. لا هيشتغل لا كميه بسيطه. كان كل شغله على الحاجات اللي جايه من ايوه جدع. هو ربنا عمل الليفر ليه؟ عشان الحاجات اللي جايه بقى من الانتستين هو هيخش هو يعمل حاجه اسمها انتوكسيكيشن. معلش تحت ايده. ايوه خلاص. ففي حاجه بقى انا بخاف منها اسمها اليوريا والكرياتينين، حاجات كلها توكسيك. الحاجات دي كلها خدتها على مين؟ على الانفيريور فينا كيفا. صح طلع على البرين السبلاي جايه من البورتال. عمل في العيان ده بقى انكفالوباسي. يعني انكفالوباسي يعني غيبوبه كبديه ورفع. فجي واحد تاني قال لك لا، طب ما انا بدل ما اخد بقى البورتال فين الكبير ده كله واروح مدخله على الانفيريور فينا كيفا اعمل الصدمه الجامده دي، اخد فرع منه. اخد فرع ايه؟ منه. وبدل ما اوصله على الانفيريور فينا كيفا الكبير ده اوصله لفرع منه. يعني ايه؟ اقول لك مش الانفيريور فينا كيفا ده بيجي له حاجه اسمها الرينال فين. لا احنا بندور على حاجه كبيره عشان اعرف ايه اوصل. صح. ادي الانفيريور فينا كيفا عندك رينال فين يمين وايه؟ وشمال. والبورتال دوت الاصل بتاعه اتنين فين، واحد اسمه سبلينيك فين وواحد اسمه انفيريور ميزنتريك فين. السبلينيك ده فرع منه اخده واوصله مع رينا، ما هما الاثنين ماشيين جنب بعض برضه. استفدت بالاناتوم بتاعه، رحت عامل وصله ما بين سبلينيك فين والرينا الايه فين ووصلتهم ببعض. يبقى انت كده عملت ايه؟ عملت شنط. يعني شنط وصله، خدت البورتال سيركيوليشن دي ووصلتها مع السيستميك ايه؟ عشان تقلل الضغط ايه بتاعها، بس ما خدتهاش كلها. يبقى التوكسيك الميتابولايت اللي انت خدتها قليله، فالعيانين دول عايشوا وكملوا شويه. ماشي. احنا ما ينفعش نعمل شنط بين البورتال فين والهيباتيك ارتري عشان البريشر. لا ارتري ده ارتري ده فين لا خلي بالك انت كده جبت ارتري مع فين ليه؟ هو يبقى البريشر العكس، هيمشي من الارتري للفين مش من الفين للارتري. لا مش هينفع خالص. ده بالعكس انت كده هتزود المرض. ليه بقى؟ الارتري ده الدم بيطلع منه بالبريشر، فهتدخليه في البورتال ايه؟ يبقى انت كده دخلت بلاد على البورتال. انا عاوز اخد دم من البورتال مش عاوز ادخل فيه عشان ما ازودش ضغط، فانت كده دخلتي له ارتيريال ببريشر عالي جدا، فانت ايه؟ هتموت العين كده. ماشي؟ حد ليه اي سؤال في اللي احنا قلناه ده؟ سهل ولا صعب الكلام ده؟ سهل. حد ليه سؤال؟ اللي ورا لا يعني فاهم يعني الحمد لله. الجريتر اومنتوم ده يا ترى ايه الكونتنت؟ انا اتفقت معاك عشان ما تحفظش اي اومنتوم لازم توصل فيه حاجات ماشيه عشان توصل للاورجن ده. الاورجن اللي هو مين؟ الستومك. ايه الحاجات اللي عاوز اوصلها له؟ بلاد سبلاي اللي هو ايه بلاد سبلاي؟ الارتري والفين والليمفاتيك بتاعه والاوتونوميك نيرف سبلاي بتاعه. ايه البلاد سبلاي اللي طالع من الجريتر اومنتوم اللي هلاقيه في الجريتر اومنتوم؟ قال لك اللي هي موجوده عند الجريتر كيرف. على الجريتر كيرف
الارت اللي هنا بسميه جاسترو ايبيبلويد. طب واللي على الليسر كيرف سميناها ايه؟ جاستريك. المره اللي فاتت انا قلت لك في هنا رايت وليفت جاستريك. طبعا الجريتر كيرف 2 رايت وليفت جاسترو ايبيبلويد. خلاص؟ يبقى ما اجي اقول لك ايه الكونتنت اللي موجوده في الجريتر اومنتم؟ هتقول لي البلاد سبلاي بتاع الاستومك اللي هو مين؟ الرايت والليفت جاسترو ايبيبلويد. موجودين فين؟ على المارجن بتاع الجريتر ايه؟ كيرفيتشر. طب ايه كمان؟ هتقول لي ماشي جواه اوتونوميك بلكسس اللي رايح برضه ايه؟ للاستومك. طب ايه الاوتونوميك بلاد نيرف سبلاي بتاع الاستومك؟ ايه النيرف سبلاي بتاع الاستومك؟ اوتونوميك. الباراسمباثيك اسمه ايه؟ فيجاس. لا احنا عندنا في كام فيجاس؟ لا ايه؟ كانوا فاكرين في الهيد هناك في رايت فيجاس وايه؟ بس تحت هنا بقى مش هسميه رايت فيجاس. اسمه انتيريور فيجاس وبوستيريور فيجاس. الله طب ليه بقى صغير؟ عشان الاستومك دي كانت واقفه كده فكان في رايت وليفت. جت راحت لفه فخلي اللي على الناحيه الشمال ده جابته قدام بقى انتيريور واللي على الناحيه اليمين بقى ايه؟ بوستيريور. يعني هو واحد بس اتغير المكان بتاعه فغيرنا الاسم بتاعه. خلاص؟ هو فيجاس مش هيبقى فيجاس جديد يعني. الليمفاتيك بقى اتفقت معاكم ان الليمفاتيك في الجريتر اومنتم ده بالذات ده مهم جدا بنسميه ايه؟ البوليسمان اوف ذا ايه؟ اوف ذا. فهنلاقي فيه ليمف نود كبيره اهي موجوده على المارج بتاعته لما بيبقى ماسك في الاستومك يبقى لارج ليمف نود. بعد كده في ميديم سايز ليمف نود في النص وعند البريفري بتاعه خالص من تحت هنا هلاقي فيه سمول سايز ليمف نود. يبقى انا في عندي 3 لارج ليمف نود وميديم سايز وسمول. ليه الليمف نود بالكميات الكبيره دي؟ ان هو ايه؟ البوليسمان اوف ذا. هيعمل ايه ده؟ اي حته يبقى فيها انفلاميشن يروح يعمل مايجريشن تلاقي الاومنتم ده اتحرك وراح عند الحته اللي فيها ايه؟ انفلاميشن وليزق عليها. طب ليه؟ يلزق عليها. قال لك عشان الليمفاتيك ديت الليمف نود دي يطلع منها الفاجوسيتيك سيل والكيلر سيل يبقى قريبه على المكان فيه انفلاميشن تعمل مايجريشن وتروح تعمل ايه؟ اتاك الانفلاميشن تموت بقى البكتيريا الموجوده باي طريقه تعمل لها فاجوسيتوزيس تطلع نيتروفيل تطلع بقى نيوروتوكسيك اي حاجه تعمل اتاك للانفلاميشن ده ايه؟ وتقضي عليه. وقلت لكم المره اللي فاتت ان لو الاومنتم ده صغر يبقى ده يعرض العيان لمشاكل. في الطفل الصغير لما يحصل له ابندسايتس الاومنتم مش هيقدر يروح ايه؟ الابندكس لان حجمه ايه؟ صغير. الست ما تبقى حامل الجريتر اومنتم ده بيترفع لفوق بيبعد عن الابندكس. عشان كده الابندسايتس في الحوامل يبقى خطر جدا لان الانفلاميشن هنا مش هيبقى لوكالايز مش هيبقى في مكانه ده هينتشر. ليه هينتشر؟ لان الاومنتم ماله الجريتر اومنتم بعيد عن السايت اوف ايه؟ اوف انفلاميشن. طب يعني انا كده يا دكتور لو جت لي واحده حامل يعني اعمل لها ابندسكتومي بسرعه ولا؟ ايوه جدع ايوه ما هو ده اللي انا بقصده ان الابندسكتومي في الاطفال الصغيرين في الكبار في الحوامل باسرع ما يمكن لانك لو اتاخرت عليها هيحصل انفجار في الابندكس ويحصل حاجه اسمها بيريتونايتس يموت العيان. يعني بمعنى تاني لو واحد مثلا عادي شاب زينا عنده ابندكس ممكن اقعده معاه في الطوارئ 6 ساعات بعمل بقى انفستيجيشن وقاعد معاه براحته. انما بقى الصغير والكبير والحامل يدخلها وقت عمل ما استناش. ده غلط على البيبي؟ ايه؟ لا مش غلط. ما هو على حسب اذا كان لسه في اول 3 اشهر ممكن يحصل لها بوكشن بس بدل مجنون يعني موتها. بيتحرك ازاي؟ نعم. ايه؟ بيتحرك ازاي؟ فاكر احنا هناك ان شاء الله في الفسيولوجي هتاخد حاجه اسمها كيموتاكسيس. يعني ايه كيموتاكسيس؟ السايتو في الانفلاميشن ده بيطلع مواد ضاره. المواد الضاره دي هتمشي في البلد هتروح للاميون سيستم تعمل اتراكشن للاميون سيستم يعني اكنها زي المنبهات زي بالظبط لما بتيجي طياره عاوزه تضرب مكان فيه ايوه فتحط ايوه فتيجي الطياره عارفه المكان لو بينور فتروح هي رايحه. انا افتكرته بيشتغل على السيلز لما تبقى الكولايز في المكان مش على اورجان كان او لا ممكن ده لا سبحان الله ده الاوتومات ده حاجه فظيعه ممكن يشتغل على خلايا ممكن يشتغل على مكان ممكن يشتغل على الجسم كله. طب ممكن يشتغل على الجسم كله؟ لا هقول لك دي حصلت ازاي بقى؟ لما بتيجي نعمل حاجه اسمها اورجان ترانسبلانتيشن خلاص؟ هنجيب مثلا كدني نحطها للعيان ده فالعيان ده انا بديله جرعات من الاميونو سبريشن عشان جسمك انت ما يعملش ايه؟ اجسام مضاده لهذا الايه؟ الاورجان صح كده؟ فالكدني تقدر ايه؟ تعيش. طب افرض انا
تسمع عن حاجه اسمها ايه؟ نخاع العظام. في بعض الناس عندهم نخاع العظام ايه؟ بايظ. طب نخاع العظام ده بيصنع ايه؟ المناعه، صح كده؟ يبقى انا لو نقلت عيان نخاع العظام اللي هو البون مارو يعني، يبقى ممكن البون مارو الغريب ده اللي انا حاطه لك يعمل ايه؟ اجسام مضاد يهاجمك انت. ما انت غريب بالنسبه له، فممكن يهاجم ايه؟ الانسان. يعني ممكن يدمر جسم الانسان كله. ماشي؟ ليه بقى؟ لانك انت في اللحظه دي انت مديله اميونو سبريشن عشان تقلل المناعه بتاعته، وهو اشتغل بقى وراح مطلع اجسام مناعه. لو تعدت الاميونو سبريشن ممكن تاذي الانسان. عشان كده العيان ده بيبقى قاعد في المستشفى في رعايه في اوضه مجهزه، يعني ممكن يموت في اي لحظه. يعني الموضوع مش سهل قوي، لازم ليه احتياطات انا بتجنبها عشان العيان ده ما يحصلوش مشكله. ماشي كده يا جماعه؟ ان شاء الله يوم الاحد الدكتور حسام هيجي يديكوا الاستومك ولا هو اتفق معاكم عليه؟ هو احنا لسه ما خلصناش في الليل. خلاص هو هيكملها معاكم باذن الله، وانا ان شاء الله هجيب الثلاث والخميس هديكوا. لو ما ابتداش معاكم الاستومك انا هبتديها معاكم او ديدان، يعني يا اما استومك او ديدان ان شاء الله باذن الله.